سميرة مع خوتها، ولا ندخل الصلح سعاد مع خوها وخوتها، وغادي ندخل الصلح مع البعراويه وخوتها، ولا ندخل الصلح على امي زهره الله يخليها لنا مع ولادها، ولا ندخل الصلح مع كمال وخوتو، ولا ندخل الصلح مع خديجة وخوتها، ولا ندخل الصلح مع هذيك وبناتها. عائلة كلها مدابزه. حتى واخا يهود الرسول صلى الله عليه وسلم، يا ريت يشوفوا مقامه انه ما يصالحهمش. دابا شنو خصك دير؟ خص الخيط الابيض يخدم 200 عام. غادي يجيب خديجة مع راجلها مناقشه، ومناقشة مع ولاد اختها، ولاد اختها وويساتها، ولا مع غادي نجيبوا الاخرى مدابزه مع ام عيشه، ومدابزه مع با محمد، وغادي نجيبوا البعراويه مدابزه مع اختها، ومدابزه مع اختها، ومدابزه مع امها. غادي نجيبوا مريم مدابزه مع خالتها، ومدابزه مع عمتها، ومدابزه مع رويساتها، ومدابزه مع روسها. غادي نجيبوا رجاء مدابزه مع كوكو بيبي، كوكو بيبي مدابز مع السنغال، السنغال مالي مالي. هذا تقول لك اصاحبي يصلح، اجي انت صلح، انا اعطيك هذا القناة حرام ديني، وجيتي جلستي طلعتي معايا تنخليك تهضر، انا المازوت من جيبي. شنو غادي تصلحها؟ واه شريف، واه شريف، انت راه كلشي مشربك. عرفتي هذيك اللي تشد واحد الخيط مشربك فرط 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 فرط، انت راه عقده مشربكه، ما عندك كي دير. الا بغيتي تحلها خصك تقطع كلشي. حاجة وحده اللي تقدروا ديروا هما هذوك الاطفال الصغار اللي طالعين وليداتهم ما يربيوهمش على الحقد، اما هذوك مشاو. واش فهمتوا اخوتي العزاز؟ هذا هو كلام الحق، هذا اسمه الحق. حاجة وحده اللي غادي تصلحوا هو هذيك الوليدات اللي طالعين دابا ما تربيوش فيهم الحق، وما ديروا لهمش قنوات، حيت الا درتوا لهم قنوات مشاو حتى هما. محترمة كلشي فيها علماء، البيس واش من البيس، عائلة ضد العافية الزرقاء، كلشي فيها علماء. يقول هذا مول العقل لحد زايد وكيهبل يا حافظ السلامة.